مال يا ام ابنك في ايه خير؟ بص يا دكتور، كان تعبان وقررنا روشته حاجه كتبت له من زمان، كانت روشته ممتازه، بس للاسف بعد ما قررنا روشته البيبي تعب تاني. طب ظاهره تكرار روشته دي مشهوره جدا في مصر. طيب انا اقول لك على حاجه، والله انت هتكرري روشته وابنك هيكون كبر، يعني هو قررت مثلا من 3 شهور او من 4 شهور، ابنك هيكون كبر، دي مش نفس الجرعات اللي هي مناسبه لوزنه دلوقتي، كمان ده مش نفس المرض اللي كان عنده، هو كل سخونيه نفس روشته. خلاص. رقم 4، اديكي في الاخر قررت روشته بعد ما جبت الادويه ودفعت فيها فلوس، وجيتي تاني كشفت انا تاني بفلوس تاني وكتبت روشته مختلفه، رحت انت جبتيها بفلوس تاني. طب مين كده مين اللي خسر كده؟ خسرنا ان احنا ادينا ادويه ملهاش لازمه بجرعات غلط، وبعد كده كشفنا وخدنا روشته تانيه. فلو سمحت يا جماعه، ظاهره تكرار روشته دي والله ما نصاحه. عارفه ايه النصاحه؟ ان انا لما ابني يتعب اروح بيه للدكتور، دي انصح حاجه تعمليها، مش احنا نكرر روشته. والله اعرف امهات جايبه فايل كده، ها دي روشته يعني ايه، عنده مثلا 30 روشته مثلا، خلاص بقى وتقعد تمسك الروشتات وكان عنده ايه وقت ايه، خلاص نبقى ندي دلوقتي. لا يا جماعه، الموضوع سهل مش كده.